سلام خوتي، لحقت الوفاء، راني عند وفاء، راني عند وفاء. عند وفاء نشوف واش ندي. d'accord خوتي، شو هذا هذا ال pistache فيه الحلوة، فيه انا ما نحبوش مخلط هكايا، ما نحبوش مخلط. سمسم سمسم مليح والله. هذا normalement ماشي كيما هذا 3 اورو، قريب 4 اورو يا عباد الله. على بالكم زادوا الكلش، والله غير زادوا الكلش، سبحان الله العظيم، والله العظيم غير زادوا الكلش. نقصوا لهم حوايج على بالكم، والله غير نقصوا لهم. زبيب شحال؟ زبيب 3 اورو يا عباد الله، زبيب 3 اورو، قريب 4 اورو زبيب. الله اكبر، ما تاكليش كاع في الدنيا هذه والله، والله ما تقدري كاع تاكلي. وحنا obligé يلاقونا هكا شوية les vitamines. d'accord خوتي، دوك نرجع ليكم. شوفوا 8 اورو، قريب 9 اورو. هدايا عين الجمل، عين الجبل، عين الجمل، عين الجمل. d'accord خوتي، انا toujours نرجع الكاوكاو هذاك. وشريت الحمص خوتي، obligé نسحق الحمص، ما عنديش كاع يتيك. هذا يا اللوز، هذا مقشر، هذا والله غير غالي، هذا صغير زادولو والله تهربي 13 اورو، قريب 14 اورو هدايا. هذيك خطره شريتو ماشي هكايا. دوك نرجع لكم خوتي. هذا effilé، هذا اللوز effilé. voilà خوتي، نزيد واحدة سميد. هذا مكان، نشوف واش نزيد هنايا. Quinoa، voilà نشري كينوا خوتي، مليحة على régime quinoa. Voilà نروح نشري شوية حم. D'accord خوتي، ندي فلفل خوتي ما عنديش، ديت la tisane، ديت الفلفل. Voilà jambon ما نديش هنايا parce que نلقاه يابس. انا نحوس على الاخرى. Voilà نجيبوها، هذه مليحة تشربيها للرقاد. Mais c'est combien؟ هذه هي 1 euro، ندي زوج على خطره. Voilà راني نحوس تاع الاخر، راني ما لقيتوش، راني ما لقيتوش الاخر. هذه واقيلا مليحة، هذه يوروها، يوروها يشربوها، يخرجنا الريح شوية. هدايا ديت زوج من هادو، قريب 2 euros وحده يا خوتي. روحوا دروك يعني تشوفوا قريب 2 euros، مانيش عارفه الا نلقاه لهيك. داروهم صغار. انا جنجبين يابس، انا نحب الخضر. والله بدلت خاوتي، بدلت الفلفل هذا لي مليح، هذا مليح 4 اورو، قريب 4 اورو، 80,000 خير من كل دقيقة ندي. ما لقيتش سنة مكة يعني هذيك، ما لقيتهاش سنة مكة. والله ما لقيت سنة مكة هذيك، راني نحوس من الصباح. هذا الجاوي، تنقولهم برك وراهي. نعناع الاخر اسمه هذا ça va. هذا ça va، mais بصح الاخر هذا مات كاع. هذا شوية تاع البارح هذايا، mais واش نديرو؟ نديو شوية نسحقوه ومن بعد ان شاء الله نشرو. هذا قديم شوية، ندي شوية هكايا. اللي نديرهم برك هاد الايامات هذا ما كانوا، بعد نعقب نشري 1 euro، 3 1 euro خوتي، الله نديهم obligé. هذاك صبر، دوك نرجع لكم خاوتي. voilà ندي 3 3 صافي 6 2 euros. voilà خاوتي، وانا ما جبتش même pas ال caddie، والله ال caddie ما جبتوش. على باليش شحال. مازال الهريسه، ندي الهريسه. voilà نموت على الهريسه. دوك نشوف هنا الزيتون الى مليح، وقيلا نروح ندي لهيك الزيتون. دوك نشوف الزيتون، ومن بعد نروح ال marché. او يما 4 euros، 7 euros، 6 euros، والله. هدايا ورا هذاك قريب 2 euros. المهم واش نزيد هنا. شحال هذا؟ شحال ولا؟ شحال ولا غالي. هذا مليح خاوتي، هذا كي دير ماكله ولا يقعد هكذاك ما يخسرش. هذاك اللي جبتو طيشتو خسر، والله العظيم خاوتي غير خسر. كي ما نديرش ما كانش واش ندير، ما كانش واش ندير، ومن بعد خسر. دي من هادوما كي خلاص سهل الحال. Le prix, monsieur, ça, je sais pas c'est combien. بدلوا لهم كاع بلاصة. Ça c'est quoi؟ مرقز؟ مرقز؟ لا. هذا تاع الدجاج. مرقز راه كاين مرقز غير ال prix اللي بغيتي. وانا ما نحبش حوايج. voilà ندي زوج من هادو. voilà راه نزيد اللبن، نزيد اللبن. انا هادو ما كاع خاوتي ما ناكلهمش، ما ندورش بيهم كاع، والله ما ندور بيهم، انا يمرضوني direct. Bon هادو ما كاع نجيبهم في، هادو ما كاع نجيبهم لهيك في الاخر. كاينين عندهم هادوك تاع الاخرين، هم اليوم ما كانش، هادو ما كانش. دوك نروح نحط يماهم هنايا ونزيد اللحم، نزيد اللحم خاوتي. هذا هو. voilà نرفد هكذايا. مازال الزيت، مازال الزيت خاوتي. حنوريلو زاد ما جبتش caddie، والله ما جبت caddie، والله ما جبت caddie. مازال الزيت obligé نزيد الزيت. شوفوا الزيت شحال خاوتي، obligé ندي قرعه، obligé obligé. كيما ندير هكا حاجة ولا ما نلقاش قدامي. عندهم سمن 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 سمن. Voilà خاوتي واش جبت. جبت الجبن تاع الترك. ناخد ثيقا ذاكينا. Voilà جبت زوج على خطره. والزيت راني قاعدة en panne تغلي وثذاكيا le fromage. معليش معليش تخرس كوي غيوث. الشيخ ما كثوره والله. راح نزيدو شوية اللحم ومن بعد voilà نزيد شوية الزيتون. خاوتي عندي بزاف ما شريتوش، والله غير عندي بزاف ما شريتوش. الزيتون هذا 4 euros le kilo. حنخلط ولا نجلط ولا على بالكم؟ على باليش، والله ما على بالي. انا نحب هذا، نحبه خاوتي، هذا نحبه. Voilà واش نزيد هذا. Voilà هدايا. اوه واحد اليد خاوتي، هذا حار. نزيد فيه هذا. Bonjour. Voilà. Voilà خوتي، على بالكم هذا علاه ما نديهش؟ هدايا مالح بزاف، عجب مالح هدايا. اما لا نخليكم خواتاتي، نروح نزيد اللحم، نزيد شوية لحم ونرجع. Bye bye.